الحسين حمزة، جاهز؟ بلا كلام. قديم. الرادود. الرادود. واحد لو مجموعة رواديد. وياي بقدي على الفرطوسي. بصره. بس مسلم. مسلم الكعبي. مسلم الكعبي، مثلي كرار مالي، سجاد شمري، انا. بغداد بيتهم. بغداد منين؟ بغداد، بصره، كربله. كربلة؟ احمد الفاطمي. من؟ هسه عوفوا. كم كلمة؟ كم كلمة؟ كم كلمة؟ اثنين. الاولى اكتب. ماهر. امسح. الكربلاء. امسح، ارسم. اكتب. اكتب. جرح. اجرح، دم. دم. اكتب وامسح. ارسم. كل اكتب وامسح. ارسم. اكتب. رسالة، ظرف. اكتب. قد من رضا. كتبتك. حسين. كتبت. اسمك. اكتب. اكتب، اي اكتب، اكتب. الثاني شنو؟ حسين. اسمع، اسمع. اسمع. اكتب. اخابر، اخبارك. اخبارك. اخبار. اسمع اخبارك. اخبارك. هذا الجاي مسحه، شنو هذا الجاي منو مسحه؟ هاي الرادود؟ ماهر. انتهت الدقيقة، شي ينمسح؟ حج ما قاعد. كارت ينمسح. اسمك. جاي يسوي. مسحتك، مسحت. الرادود، من الرادود؟ ماهر كربلاء. اقول لك صيح له سيد محمد، جيب له رصيد. رصيد. امسح. خطك. امسح خطك. امسح. خطك احمر. خطك. خط الاحمر. خط الاحمر، خط رصيد. مو الاحمر. جاي اقول لكم حكاية. رصيد، رصيد. رصيد الخدمة. الخدمة. رصيدي رصيد الخدمة، رصيد الخدام. رصيد اللطامه. رصيد الخدمة. رصيد اللطمه. رصيد اللطمه. رصيد الله المجلس. اكبر، شنو هاي؟ رصيد المجلس حجي. رصيد المجالس. المجالس، اجابه صحيحه. طرقاع هاي. مهدي المنقوش لا تخليها بس الكنترول جاهزة. ما يصير. غير مهدي المنقوش يقول له صاحبك، يقول له صاحبك ما يعرفه. يا هو صاحبك. قال له صاحب عبد الله. يا هو. صاحبك. مهدي منقوش. حتى يشبه. ابا استمع. قال له كربلاء. حتى ما يشبه حجي. هذا المنكوشي. قال له كربلاء، هذه الشغلة. طيب عبى رصيد لما المامه ما عرفت. عبى رصيد ايش قد مسح؟ حك بالرصيد، حك بالرصيد ماكو. هو من سوى ايش؟ مجالس، قلت رصيد المجالس. القصيدة للرادود الحبيب ملا مهدي المنقوشي، مفتقدينه في هذا الموسم، لكن هو عنده ارتباطات للأسف ما يقدر يشترك ويانا في موسمنا هذا. بلا كلام، مهدي المنقوشي، القصيدة من استوديوهات من إنتاج استوديوهات الكميل، وصارت واضحة رصيدي المجالس. خلونا نسمع صوت مهدي المنقوشي، قصيدة رصيدي المجالس. فخر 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 رصيد فخر فخر رصيد آي آي، يوم الآه والويلة، يوم المحشر الوادم تيه العبرة. شاعرها الموفق سيد علي الموسوي. يوم الآه والويلة، يوم المحشر الوادم تيه العبرة، يا هل ناس. قصيدة ملا مهدي المنقوشي كانت سؤال أخير لفريق الإمام الحسين عليه السلام، مثل الحسين حمزة. ها حسوني، كان صعب عليك ها؟ يلا حسون، يلا يلا. صعب؟